كيفك يا غفران؟ طمني عليك. طيب طمنك علي ليه يا جليل؟ انا عارف انك اكيد مستغرب من جيتي، بقول لروحك دي جاية عاوزة، ما هي هجرت وسابت. انا لما جيت لك بعد القعدة اللي اخترت فيها عساف، مشيت من عندك زعلانة من نفسي، وكلامك هدني هد وجعني، حسسني اني بعتك واني فضلت نفسي على عيالي، واني فعلا كنت بختار لنفسي مش لعيالي، مع اني قبلها كنت فاكرة العكس. والله ما كنت بكذب ولا بداري، كنت فاكرة اني بحميهم، بس انت دست لي على حتة جواي خلتني افهم نفسي صح. وبعدها لما جيت لي عند ام علي وهددتني، اللي رد عليك طبعي مش انا، واللي تحداك كبري مش انا، لساني رد عليك كيف لسان اي حد من الاغراب هيتهدد او هيوقف حد في وشه يحسس انه بيخوف. ولما جيت ولقيت الغزيه في فرشتي، كان المفروض اني امشي اجوا واقول لروحي واحده بواحده وضميري يرتاح واكمل في اللي اخترته من غير ما احس اني ظلماك. بس ما حصلش كده يا غفره، مشيت وانا غيرانه وموجوع اكتر، وقلت لروحي زعلانه لانه جاب غيرك في فرشنتي اللي هجرتيها، واتبطرت على دفاها، اخترت عساف الغريب. اخترت عساف الغريب، هجرتك انت وعيالي. هجرتك انت وعيالي، ندمانه وعايزه ارجع لك. ندمانة وعايزة أرجع لك يا غفرة، ندمانة قوي، ندمانة إني هجرتك واخترت غيرك، ندمانة إنه لما طلع إني فكرت وقارنت وخليت حتى قلبي يفتح خشمه. لو لسه ليا حتة في قلبي، سامحني يا غفران. لا يا جليلة، مش لسه ليكي حتة في قلبي، لسه ليكي قلبي كله، وقلبي ما بطلش يحبك رغم كل اللي عملتيه، بس لا هقدر اغفر لك ولا سامحك ولا اعديها لك ولا ارجع لك. ليه؟ ما لسه قايل ان قلبك ما بطلش يحبني. عشان قلب الراجل مش اغلى عنده من كرامته، قلب الراجل مش أهم عنده من رجولته. كان ممكن تعملي ألف حاجة تانية وأغفرها لك، كان ممكن تعملي مليون حاجة تانية وأنساها لك، بس اللي عملتيها جليلة لا يتغفر ولا يتنسي. لو لا هجرتي راجل وأنا جليلة، راجل راجل مرته هجرته عشان غيره، راجل مرته سابته عشان اختارت واحد غيره، ودينها مفضلك على اللي هجرتك عشانه، وسبته عشانك، وتحديته عشانك. انا كان عهدي معاه لا اذي عيالي ولا اخواتي ولا اذيك يا غفره، ولما عرفت انه هو اللي بلغ عنك وجع من قلبي، ما بقالوش جواي غير الكره. لما حصل واذاك لقيت قلبي غيران عليك انت، لما اذاه طالك لقيت نفسي محروقه عليك انت. انا
كنت معاكي وتحت رجليك انت وعيالك. قمتي ما تحسش بيها غير بعد ما شفتي وسخت غيري؟ ما شفتش وسخته معاي، شفتها معاك انت. مأذانيش انا، اذاك انت. هو معايا كيف ما هو زين، ما تحسسنيش انه تغير معاي فرجعت لك. هو اذاك فانا ما قبلتهاش عليه. بس قبلت عليا انك تختاريها جليلة. غلط غلط، وعاوزاك تسامح. في حاجات ما فيهاش سماح يا بنت الغريب. بالحق والدك طلع كيفك وكيف عساف الغريب واطي، واللي بينه وبينه خلص، وكيف ما انا ندمان على عشرة الطيبة ليكي، ندمان على كل مرة ضميته في صدري. انت وهو وعساف لايقين اكتر على بعض.